شلونكم؟ هلا فيصل حبيبي، منور. حبيبي صافي، شخبارك؟ امورك زين ان شاء الله؟ ملاك بارك، اخباركم؟ فيصل لاغي المتابعة من يمي. فيصل والله يمتى؟ يمتى تجون؟ سمعتك فيها وشه فيصل. هذا احتياط احتياط، لا تكذب لا تكذب. ويا الله شلون ندوي سوالف. انا تابعتك، يلا تابعني من هذا الاحتياط يلا. دايلر حبيبي فيصل وضعها مشكلة والله. سووا لنا جلسه غنائية. لا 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 لا، انا موقف والله، انا موقف. لا لا، طبره طبره والدنيا محترقه. لابس ازرق انت. انت لابس ازرق باحمر، يا ريت ازرق بس، ازرق باحمر انت لابس. كبسوا هنا اخوان، كبسوا هنا. تشابيه تشابيه اخوان، كبسوا هنا لا ما تصير زحمة، والببجي نفتحه هناك. اي والله. شنو الاخبار فيصل؟ والله تمام حياتي بارك، شو اخبارك؟ شني ما شني؟ والله هاي ليش اتابعك ويا تلغي؟ بس تابعتك تلغي حركات يابا. هذا الاحتياطي، هذا ما اي هسه يلا. يابا ايش عنده وياك انا فيصل؟ انت كانك شندل. فيصل وش تدري صاير بالملعب فيصل؟ صاير. انت رحت للملعب؟ يا لعبه باللعبة مال الفلبين؟ اي ايه اكو هوسه، اكو هوسه منه. اكو هوسه وبنصها مشعل باسود. هو النيشان ماله مشعل باسود، هم كلهم مرافل نيشان ومشعل باسود. خذوا بداير اخير شي طاح من الدشر، خبط ويا غير عالم. كان محصور كلش. لا خبطوه رافل، ما مشعل يخبطه يا رافل والله. انا بس شفت الحسرة، بس شفت الحسرة، محصور حسرة، الله يستر. بس ليش؟ الله يطيح حظك بارك والله. المكان غلط، المكان غلط. ما اعرف والله، يجوز جايز لهم. يابا اقول لك توين قعدت بيا فئة بالملعب، بيا فئة. هو يريد والله VIP. اي وين بيا فئة يعني، حتى ال VIP بين فئة. حلو بالنص. جو المعلق، غير المقصورة مال المعلق مو؟ نعم. اي هاي عوائل والناس يعني بيش ب 100 مو؟ اي 100,000. اي شوف هسه تنزلوا 100. اي والله، اي والله. ابو القوسي، ابو القوسي. اسمع بارق، اسمعني. بشر هو يريد هيك، انت شنو؟ عندكم بوبجي؟ نادي اليرموك بوبجي؟ لو نادي اليرموك بوبجي؟ حل حل. وابو زايد وين ام البنين وبعد؟ بس سمعوا هاي البصمة، لا تدعي على العالم صافي. سمعوا هاي البصمة داسه ب group مال ولد جماعة ثاني. سمعوا، اسمع. عندكم بوبجي؟ هاي الساعة 3. اقرا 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 شنو؟ سمع ملاك. عندكم بوبجي؟ الساعة 3 بالليل. وان تكبيس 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 تكبيس. والله شكرا على التكبيس. بارق انت مو موقف؟ مو موقف؟ شو موقف؟ مو موقف غير اغاني؟ والله انا ما اغني عمي. اي احسن، انا ما وقفت. انا حتى بالايام العادية مو انا يعني هواي غنيت، كلش هواي. يعني من قد ما تغني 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 العالم حتى تملك. اكيد والله. انت لا هسه هم يعرفون. لا لازم تسوي فيصل لك اكثر من جو، اكثر من جو تسوي لك. اكيد والله، وهذا الشيء اللي قاعد نشتغل عليه. انا تعرفني جديد بار غير رادلي يعني. اعرف انا وياك بعض. هسه مثلا تسوي فعاليات بالبيت، تسولف، يعني تخلي ناس يا تحس الناس يرتاحون له بال guest، اظل وياه فترة يعني بس بدون زايدة وناقصه. اي اعرف. هيك فهيك تصير اجواء يعني. هسه شلون جوليان، احنا اثنيننا طافين وجوليان. تدري ويا منطقة التوي صافي بس تقول له سويت. شفت؟ دنزله باطك دنزله. لا ايه لا صافي خرب قصتك.